كل واحد منا لازم يفكر في هذا الشيء. بكرة عندما يطلع مسوي شيء، أنت شنو سويت؟ أنا ألفت 10 كتب، نعمة الذخيرة لآخرتك. أنا طلعت شنو سويت؟ سويت مسجد، نعمة الذخيرة لآخرتك. أنا طلعت شنو سويت؟ سويت حسينية، نعمة الذخيرة لآخرتك. واحد يسوي شيء ليكون نبات لا لون له ولا طعم له ولا رائحة له، شيء يسوي ويطلع.